شفتو ولا. السلام عليكم خوتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وهناك كاسبارتي، الناس اللي تفرجوا معي في الفيديو اللي مشى في المغارة هرقل، هذا هي كاسبارتيل الموجودة بين الرميلات واشقار، جات في الراس في ديك البلاكه اللي تما فيها المحيط الاطلسي، البحر المحيط الاطلسي والبحر الابيض المتوسط. هي جات تما في هذاك هو الموقع ديالها بالضبط. الدخلة ديالها خوتي ب20 درهم، وصراحة الدراري اللي قال 5 سنين ما كيخلصوش. 20 درهم شحال هادي كان عندهم فيها مشروب، يعني قهوة ولا اتاي. يعني دابا ما حيدوا منا في الصيفيه، كيحيدوا منا ديك الشيء. المهم كيخليوها غير في الشتوية هكا. المهم اخوتي، كما قلت لكم الدخلة ديالها ب 20 درهم. نتوما كتشوفوا فيها الموسيقى، حنا مشينا في العشية لقينا فيها عندهم هاد الموسيقى. صراحة ما شاء الله، يعني واحد الاجواء يعني واعرة صراحة في هاد البلاصة هادي، تجي تجوز فيها واحد الوقيته ديالك والعائلة ديالك، يعني واعرة بزاف الصراحه. يعني جيتي لطنجه ضروري خصك تجي لكاسبارتيل، الا ما جيتيش لكاسبارتيل بحال ما عملتي حتى شي حاجه. يعني تجيب العائلة ديالك وتجي تزورها، صراحة زوينة بزاف وفيها المنظر مزيون وفيها الجلسة مزيانه، فيها حتى الماكلة اللي بغيت تاكل فيها داك الشيء خفيف، يعني ديك المهم شي ديك الماكلة يعني خفيفه، فيها عواصير، فيها كل شيء تما. المهم وهاد كاسبارتيل، هاد المنارة فيها المتحف. احنا دخلنا خوتي للمتحف دابا في ديك كاسبارتيل، يعني ديك 20 درهم عندك فيها المتحف، يعني كتدخل تشوف تما ديك المتحف. الا ديك المنارة الفوق خصك 50 درهم تخلص باش كتطلع لديك المناره، يعني فيها كلشي، ديك 50 درهم فيها كلشي. هذه فيها هذا المتحف، التاريخ ديال هاد المنارة كيفاش تبنات، كيفاش يعني بزاف السياق التاريخي. دابا كتشوفوا ديال البناء ديالها، فيها الهندسة المعمارية، المنارة فيها جميع المعلومات مكتوبين تما بالصور وبكل شيء، يعني بجميع المعلومات ديالها كاينين هنا. هاد البلازما فيها فيديو على كاسبارتيل على كاملة بالدرون. هذا واحد المكعب يعني مصاوب باليد يدويا، انتم كتشوفوا دورت معاه كامل صورته، وعندهم داخل واحد الزجاجة مربع. هذه هي كاسبارتيل، هذا هي المنار، هذا المنار هذا هو اللي داخل ديالو المتحف. انتم هذا هو كيفاش عامل هذيك، هو هذا اللي كيبان لكم في الصورة. وهذه المعلومات هذا من الصور فيهم المعلومات كل شيء. دابا بحال هذا ما كانوا شحال هادي التاريخ كيفاش كانت خدامه، استعمال الكهرباء في المناره، يعني هذه فاش كان عندهم ديك القنديل. هذه إضاءة مصباح لاسلكي من تحديد موقع السفن، هذه كتكون في الراس ديالها، هذه اللي كدور. معركة كاسبارتيل، هذا التاريخ ديالها. هذه زيادة ترميم البناية في 1926، غرق سفينة سيسي ديلهي. المهم الإضاءة يعني ديال كيفاش التصميم ديالها، هذه كيفاش بناوها. إبرام اتفاقية مع شركة 10 دول، تشغيل وصيانة منار كاسبارتيل، إضاءة منار كاسبارتيل بمصابيح زيتية، يعني شحال هادي ما كانش الضوء، كان غير ديك المصابيح زيتية. هذه هي عاود هذا بدأ أشغال بناية كاسبارتيل من السلطة سيدي محمد بن عبد الله. هذه عاود في السفينة، يعني هاد السفن هذا ملي كانوا غرقوا والحروبات شحال هادي، معركة الحرب الخلافة الإسبانية. المنارة دوليا. ما كتشوفوا اخوتي دورت الداخل ديالها، صورت لكم جميع المعلومات، يعني اللي بغى يستافد، يعني الانسان يجي ليلة يعني يستافد مع المعلومات ديال المنارة. هذا من الناس اللي كانوا كيجيو مشاهير وداك الشيء، اللي هما مهندسين، هما اللي كانوا كيخلوا التوقيع ديالهم. هذا من الوثائق ديالها قدام، يعني الوثائق ديال هاد كاسبارتيل، هاد المنارة، يعني من عهد شحال هادي. تكريمات وطنية هي اللي مصورة خوتي في 200 درهم. هاد المنارة هذه اللي مشينا ليها هي اللي مصورة في 200 درهم. هذا ما عودتهما كتب وثائق عود شحال هادي. هذا من الناس اللي كانوا خدامين في السفن وخدامين في هذا المنار، يعني اللي كانوا مهندسين في ديك الوقت، و هما اللي كانوا في ديك الوقت. هذا ما الصور ديال بزاف الناس يعني اللي كان عندهم علاقة بهاد المنارة، وهذا من انواع عاود ديال المنارة اللي كاينين. هذا منار، هذا من الانواع اللي كاينين يعني في المغرب. هاد البلاصة هذه هي اللي عاود تعطي معلومات على المناطق بزاف. الخريطة فيها شحال كاين من منار في المغرب كامل، يعني ها وبهذا ما كاين. هذا ما ال pièce، هذا ما ال pièce ديال المنار وديال الباخرات ديال الباطوات وداك الشيء. هذه هي الساعة حتى هي ساعة اخوتي، يعني فيها ما يتشاف. يعني هاد المنار صراحة انا ماشي اول خطرة نزورها، يعني فايت لي زرتها من قبل. صراحة ديك الشيء فيها زوين بزاف. هذا القنديل اللي كانوا كيشعلوه فيها شحال هادي، يعني كيشعل غير بالزيت ولا بديك الشيء ديال شحال هادي. هاد من القناديل هما اللي كانوا كيشعلوهم ديال الوقت. طبعا عندهم هذا ما تما مكتوبين عليهم التاريخ ديالهم كلشي، هي هما كاتبين ديك الشيء بالفرنسي. هذا هو اللي كيكون في الراس ديال المنارة وكيدور، كيكون في هذيك الضوء احمر كيدور. هو هذا هو اللي كيعطي الاشارة للسفن. هو هذه من الداخل ديال اخوتي، هي دايرة بحال الشغل ديال ديار مراكش، بحال عامله بحال ديك الشيء ديال الرياض، عامله بحال الشغل ديال الرياض. التصميم ديالها من الداخل محلولة من الداخل، هذه الباب ديالها. هذه على برا اخوتي، الاجواء فيها الصراحة يا سلام، يعني ما تسخاوش بها. تحياتي لكم، فيديو اخر ان شاء الله يا ربي.